ان الكلام اللي انا كنت بعمله ده محتاج ان انا ما ارجعش تاني وهكذا. ففي حته ايه الرجاء، ان انا هتلاقي ناس كتير قوي في الاعضاء واحد سابق واحد، احنا مختلفين، فانت بتدي رجاء للعضو اللي جنبك والعضو الثاني بيدي رجاء للثالث والرابع، فبيحصل ايه؟ ان الجروب ما بيبقاش مفتوح، لا هو اوكي احنا مقفولين او في جروب مقفول ولكن في ايه؟ في شكل كده ان حماسي، انا اقدر، ينفع اكون الشخص اللي تعافى، مش حاجه مستحيله. زي مثلا اللي حضرتك قلتي تحت السيطره دي مثلا او اي حاجه تاني. في ناس كتير الشباب يقول لك ايه؟ مفيش امل، المدمن ده هيفضل طول عمره وكده، الشخص المريض نفسي هيفضل طول عمره، او اللي عنده اضطرابات او اللي عنده، لا في امل. فانت بتنقل حته معينه، رجاء معين في وسط ايه الجروب ده. تاني حاجه العموميه، يعني انا مش لوحدي في المشكله دي، تمام؟ يعني الله، طب ما في ناس هم بيعانوا، يعني مش انا اللي على راسي بطحه، لا، عموميه المشاكل والمواجهه، مش عارفين نعمل مواجهه بره، مش عارفين ان احنا نحل مشاكلنا بره، فبنروح نحلها بطريقه خاطئه. ففكره العموميه، انا مش لوحدي، كل الناس بتعاني، كل جروب ما بقتش غريب عنهم. تاسع حاجه، الحصول على معلومات، التصحيح. يعني فكره مثلا لو انا داخله كده الجروب، لما احس ايه واحد كان يائس خالص وعايز بقى حاسس ان حياته دي خلاص ما لهاش معنى، ولما تلاقيه النهارده قاعد، لا الحياه ليها معنى على فكره، تلاقي الشخص ده اللي كان محطم وبيدي امل لواحد لسه جديد، لا على فكره انا قدرت ان انا ابتدي شغل من اول وجديد، تعبت شويه، ابتديت ان انا اعمل علاقات سويه مع اهلي بعد ما كانوا رافضيني وبعد ما كنت رافضهم. ففي شويه افكار وفي شويه بنسميها ايه خبرات بتيجي على حته ايه تصحيح مفاهيم. بمعنى ايه؟ مثلا عايزه اقول لكم، مثلا في ناس يقول لك ايه، انت لما تروح لاهلك مش هيقبلوك، فيجي مثلا واحد يقول لك ايه، لا انا مجرد ما انا رحت لاهلي لقيت بابا عنده استعداد ان هو يتكلم معايا، ما بقاش زي الاول وهكذا. ففي حته ايه معلومه بتتغير، الجروب ده نفسه في حاجه جت. تعليم مهارات حياه، ان انا اواجه في نبره معينه، مش الزعيق السويت هو اللي هيوصل، لكن في نبره معينه مناسبه جدا لصوتي، طريقه كلامي. ما ينفعش مثلا واحد يدخل جروب ويشرب شاي، ما ينفعش مثلا اقعد احط على رجلي واقعد اكتب، لا في شويه قواعد كده معينه اللي بيها احنا بنقولها في بدايه اي جروب. مفيش مثلا حد يطلع موبايله ويقعد يعمل حاجه او يسجل حاجه لحد تاني بيقول، لا مفيش. فبعلم مهاره جديده في حته يعني ايه، في حته حدود المعامله بطريقه خاصه. 11 التبسط، الشخص اللي بيجي يتكلم عن مشاكله في الجروب ده حصل له نوع من ايه الانسايت. يعني هو الاول ما كانش عارف يتكلم، ما كانش عارف ان هو شخص عنده كم المشاكل دي او عنده كم الخسائر دي، او لو هو شخص مدمن ممكن يقول لك انا اصلا مش مدمن انا. فلما يبتدي يتكلم بحته انا عملت وسويت وحاسس ان انا خسرت حاجات كتيره، حصل له ايه؟ تبصر، عنده وعي. فهي دي من يعني نقطه مهمه قوي، ان حتى في من انواع العلاج الجمعي حاجه اسمها ايه؟ سايكودراما. السايكودراما دي تمثيليه معينه، قائد المجموعه عايز يخلي الشخص يجتاز خبره او يواجه حد مش قادر يقول له اي كلام بره، او حاجه معينه. مثلا بنت حست بطغيان الاب جامد قوي، ان هو اذاها جامد، وحست بان صاحبتها دي خانتها مثلا في الولد بتاع اللي هي كانت عارفاه. فبنحضر كل المجموعات دي وبشكل معين. الخبره دي لما بتيجي تمثل بقى بتيجي كده يحصل لها ايه؟ يحصل لها كده شويه وعي بعد السايكودراما او بعد الجروب ده. هو انا ازاي كنت بعمل كده؟ هو انا فين؟ هو انا عندي مشاكل، ده انا كنت بقول عندي مشكله، لا ده طلع ان انا عندي 1 2 3 وابتدي ايه اتكلم فيه. حته التبصر جوه المجموعه. حاجه ثانيه، اثار الاخر او الغيريه. في مثل كده بنقوله، في مجموعتين، واحد على ترابيزه فيها اكل وهنا برضه ترابيزه فيها اكل، في مجموعه قاعده حوالين الترابيزه وهنا برضه نفس الحكايه. المجموعه الاولى عايزه تاكل، فبتعمل ايه بقى؟ جابت بدل ما تجيب معلقه، جابت معلقه كبيره قوي، وعشان تحط الاكل في بقها عايزه ايه؟ مجهود، عماله ايه تجيب يمين وشمال ومش عارفه توكل نفسها. المجموعه الثانيه عملوا حاجه حلوه قوي، عندهم الاكل
بس عملوا ايه بقى؟ نفس العصايه والتاني نفس العصايه، بيحصل ايه بقى؟ زي ما حضرتك قلت بالظبط، كل واحد بيوكل ايه التاني والتاني بيوكله، فما بقاش صعوبه رغم ان نفس الاكل ونفس المنيو يعني نفس كل حاجه. لكن ايثار الاخر ده اللي هو ايه؟ غيريه. انا بهتم قوي ان انا انقل خبرتي للشخص التاني. ما هو مش معقوله مثلا لسه واحد لسه جديد وحاسس مفيش امل وانا عديت بظروف وحاسس ان في امل، مش هقدر اساعده؟ لا اقدر اساعده بس بالطريقه دي. فتحس بالجروب نفسه ايه؟ في تفاعل كده، في حاجه حصلت ان الناس خايفه على بعض، تحب بعض، عايزه تقدم حاجه اختبرتها في حياتها فبتقدمها. دي بتكون اعظم حاجه للشخص اللي طالع من المجموعه، ان هو مش منحصر في ذاته، مش حاسس ان هو اللي موجود بس ومش مهم الناس التانية. لا، في حته ايثار الاخر بخبره معينه، انا خايف عليك يا فلان، انا عديت بده وعايز اشجعك. في حته الغيريه، ان كل واحد من اعضاء المجموعه حاسس بايه؟ ان الشخص التاني يهمه. تمام؟ ممكن مثلا مش لازم يكون اصحاب، او مش لازم ان هو زي ما قلت لكم من الحاجات يعني الصعبه جدا بعد المجموعه ان انت تيجي تقول له عملت وسويت. لا، احنا النهارده بنتكلم في المجموعه. فعشان كده بنقول ايه؟ المجموعه دي او العلاج الجمعي ده حاجه ايه؟ شفائيه، حاجه فيها نمو للشخص، بس لو اتعملت بالطرق اللي احنا بنقول عليها. وكمان قائد المجموعه لو تمتع بالثلاث حاجات اللي هو كارل روجر قال. طبعا تضامن، احنا متضامنين في فكره واحده. 14 في تفاعل. التفاعل الحر للافكار والمشاعر بيغير. يعني انا خلاص ما بقيتش مكسوف من فلان ان انا اقول له انا قتلت وعملت وسويت، مش مكسوف بقى خلاص. ما احنا ايه؟ في عموميه في المشاكل واحده. اوكي. 15 في تفسير، بيساعد المريض ده على فهم نفسه وسلوكه. هو انا عملت كده؟ ما طبعا عشان حصل كذا، فبتحصل فيه تفسير. اوكي. طيب انا كده هم تقريبا 15. التفاعل ده عايزه اقول لكم في حاجه معينه، اللي هو عارفين اليونيتي اللي هو الوحده. عارفين مثلا ايه لما تحسوا كده في الاخر ايه؟ هم كلهم بقوا حاجه واحده. هم ممكن يكونوا 10 او 11 او 12 بني ادم، لكن حاسين كلهم ايه؟ ان هم خلاص بقوا حاجه واحده، مش حاسين بغربه، مش حاسين ان الشخص اللي بيتكلم عنهم ده بقى بعيد عنهم او بقى في واقع غير الواقع. فمهم قوي حته عوامل نمو او فعاليه المجموعه، ان الشخص ده يكون طالع وحاسس ان ايه؟ ان هو شخص تفاعل جوه الجروب بشكل ان هو حاسس ان في حاجه بتربطه بالمجموعه دي، في حاجه معينه هو حاسس بامان فيها. لان برضه عاده الشخص المدمن او الشخص اللي زي ما قلنا اللي عنده اي معاناه نفسيه اهم حاجه انه يحس ايه؟ مش لوحده، او يحس كمان هو بيتكلم مع حد بره مش فاهمه، مش حاسس باللي هو فيه. فعشان كده العلاج الجمعي او اللي هو الجروب ثيرابي اللي احنا بنقوله ده حاجه بيدي الشخص ايه؟ ان هو في جو امن، ما بيخافش يقول اي حاجه. طيب برضو بعد ما خلص لا رسائل بعد مشاركات الافراد، مفيش رسائل بعديها. طبعا ممكن عملوا على ضوء الشموع، في كذا حاجه ممكن جروب ثيرابي يتعمل على مجموعه وجروبات عامه. يتم عمل المجموعه، في ناس بتحب تبقى مرحله في جروبات بتتعمل بمراحل سنيه معينه، لكن في جروب ثيرابي مفيش مشكله ان هي من سن 20 ل 5 ينفع. لو عملت مثلا خصصت حاجه معينه يبقى ده سن المراهقه، لكن ما عدا ذلك مفيش اي حاجه شرط يخليني ان انا اصنف الناس ليفل 1 ليفل 2، مفيش الكلام ده خالص. بتختتم المجموعات بانطباعات حول مشاعرنا الان في كلمه. يعني لو قلنا جروب زي البروسيس او المشاعر، تشيك ان لو هم 10 اشخاص، واحد انا حاسس ان انا حزين، الثاني انا حاسس ان انا كذا، بيبتدوا يتفاعلوا ويوجه كلمه. مثلا لو انا جيت قلت ايه؟ انجي انا حاسس النهارده ان انا حزين لان النهارده اليوم فكرني كذا وكذا. فانا في حد ايه؟ في كونتاكت كده وفي حد انا بتكلم معاه. ده المجموعه. في حاجه بقى اسمها ايه؟ تشيك اوت. انا خلصت بعد ما كنت حاسس ان انا حزين، حاسس ايه؟ بامل يا انجي ان انا عملت وسويت. وممكن العكس، المفاجاه ان ممكن العكس، ممكن الواحد يبدا الجروب بامل وينتهي بحزن. فما هياش ايه، لكن اهم حاجه في البروسيس ان هو شخص ايه؟ قال مشاعره كما هي. ودي حاجه احنا بيبقى ناس كتير قوي، ممكن بلاقي ناس مثلا في 35 40 مثلا بيبقى في الجروب ثيرابي عندنا مثلا، ومحدش عارف ان هو يطلع حتى مشاعره. لك انا محبط، او مثلا يقول لك ايه؟
مخنوق. طب حدد الخنقه دي في ايه؟ انا مش عارف مالي، انا مش عارف. فحته جروب المشاعر ده بيبين حاجه تاني. فهي مشاعر. في جروب اسمه هنا وهنا ودلوقتي، ماليش دعوه بالخبرات اللي فاتت دي خالص، ماليش دعوه بالسنين اللي فاتت. انا النهارده احساسي كذا اليوم ده. برضه السايكو دراما اللي هي مجموعه تمثيل معينه بشكل معين. يعني في كذا نوع، بس دول اهمهم. تمام؟ انا كده خلصت وبسرعه. في اي سؤال؟ ناخد فرصه اسئله. اتفضل. اول حاجه هو يعتبر الماده العلاجيه الجامعي هو تبادل خبرات. طيب هو بس ما هياش يعني ما هياش الهدف بس تبادل خبرات. طيب زي ما قلنا في 15 دي كام حاجه؟ يعني انتوا لو خدتوا 10 منهم زي في الملزمه كويس، بس انا حبيت بس اقول يالون ده عشان يعني عشان اقول لكم يالون انا 15، انتوا ممكن تختصروهم في 8 او 10 خدوا اهمهم. طيب انواع المشاكل. طب ممكن نسمع عشان الناس ايه هي انواع الحالات او انواع المشاكل اللي بتحتاج علاج جمعي، ولا اي معاناه او اي حاجه لازم علاج جمعي؟ طيب الجروب ثيرابي ده اتعمل كحته معاناه. يعني مثلا ناس مثلا عندهم خوف زياده، اوكي؟ ناس مثلا عندهم محتاجين يعملوا حاجه اسمها مش فكره تبادل خبرات، هي عندهم ازمات نفسيه مش عارفين يتكلموا. تنفيذ. فخد الكلمه دي ايه؟ معاناه نفسيه معينه او نوع من انواع الامراض النفسيه، بس ده بقى تحت اشراف طبيب. ده الحاجه الوحيده. لو مجموعه مثلا قلنا الناس عندها اكتئاب حاد، هو الطبيب هو اللي يعمل. لكن عامه جروب ثيرابي بيتعمل بطبيب او غير طبيب، بشخص يكون شخص بشرط ان يكون شخص متمرن. اوكي؟ فهي معاناه نفسيه. ممكن يحتاج اكتر من قعده. طبعا لو جوه مكان علاجي، يعني مثلا عندنا احنا في الشغل ممكن نعمل جروب ثيرابي ده مره او مرتين في الاسبوع، لان بيبقى في جروبات ثانيه. ممكن لو عند طبيب ممكن يبقى عنده مره في الاسبوع او 3 مرات. المهم هقول لحضرتك، المهم ان انا ابقى عارفه مش رايحه مثلا النهارده لحد وهستنى بعد ما اخلص مثلا من عياده الدكتور او من الكنيسه المعينه اللي بتعمل جروب او عامه يعني يقولوا لي مثلا هتتجمعوا امتى. لا، هو بيبقى زي كده جدول محطوط الحد من كل اسبوع من 6 مثلا ل 8 مثلا، او من 6 زي ما قلنا 45 دقيقه ل 90 دقيقه. بيبقى ليه طريقه معينه وسيستم معين. لحد امتى؟ هيجي تساليني المده. لو جوه مجتمع علاجي، والمجتمع العلاجي مش هيقل، لو هم ادمان مش هيقل عن 6 شهور. يعني احنا بنخليهم مثلا 6 شهور. ممكن يكونوا حاضرين مثلا، حلو قوي لو حضروا كل اسبوعين جروب ثيرابي. لكن في حته العيادات كل واحد بقى حسب الدكتور، وحسب كمان هو محتاج تاني ولا خلاص، لان هو جنب العلاج الجمعي ده بيبقى برضه فيه معاهم جلسات فرديه. يعني مش بسيبهم كده من ناحيه المعالج يعني، او من ناحيه الطبيب النفسي او من ناحيه الشخص المختص. عدد المجموعه بيبقى كام؟ عدد المجموعه قلنا في الاول اقل حاجه 3 واكتر حاجه 15، والمثالي من 8 ل 10. اكتر حاجه ليه بقى؟ لو زاد عن 15 في مثلا ايه، بيبقى اماكن زحمه شويه. لو بعد ال 20 25 ما يبقاش فيه تفاعل بقى، بحيث ان ايه، هو في ناحيه واحنا في ناحيه، واحد يشارك والتاني مش لاحق يرد. فلكن المثالي ان هو ما يزيدش ابدا عن 15 من 8 ل 10. اتفضلي. مجموعه الجروب بتبقى مثلا المخدرات لوحدها، جنس لوحده، ولا بتبقى شامل كله؟ لا بصي، طالما انا مش بقول يعني مش بتكلم في حاجه تعريف او يعني في الجروب ثيرابي ممكن يكون شامل كل حاجه، بس ما يكونش واحد تحت تاثير مخدرات طبعا او لسه بيعمل اعراض انسحاب، ما ينفعش. لكن ممكن العلاج الجمعي ده هو هيتكلم على معاناه او خبره، فايا كان مش هيجيب نوع انواع المخدرات مثلا. فممكن شخص متعافي برضه ويكون مخلص من مكان علاجي ويروح يحضر مع اي طبيب. فهمتيني؟ يعني مفيش مشكله ان ممكن ادمان الجنس مع ادمان المخدرات مع ادمان مثلا مواقع، مفيش مشكله ان هم يجتمعوا، ان هم بيجتمعوا كلهم على مرض ايا كان ايه بقى، مش هنصنف. ايا كان مرض، الادمان ده مرض ليه انواع. فاحنا مش هنتكلم، مش داخلين جروب ثيرابي ده عشان نقول معلومات، لا احنا بنتكلم بس كحاجه ان احنا ننفذ الايه، الكام نقطه اللي احنا قلناهم، تنفيذ وقبول وايثار وهكذا. لو احنا بنتكلم عن جروب ثيرابي مش متخصص
زي ما حضرتك بتقولي فكره ان هو حد مجموعه بتعبر عن مشاعرها عشان ده بيفهمها نفسها تمام. سواء هي الناو او عموما. هقول لحضرتك. الجروب ثيرابي دوت في اتجاه عندنا في الكنيسه معارض، في اتجاه موافق للعدد، مش بتكلم على يعني كالعدد مش الفكره. العدد. فعايزين نعرف ايه فوائد ومزايا لما يكون عدد كبير عن لما يكون فرد لفرد نفس المشروع. لا حلو قوي، فرد الفرد ده موجود. نعم. او كنت هسال السؤال ده، هل ينفع اي حد يقوم بالمهمه دي؟ لا خالص. وليها شروطها طبعا. يعني يا ريت توضحي. اوكي، احنا قلنا كمان يا جماعه في الاول في فرق بين الجروب ثيرابي وبين السبورت جروب. حد يقول لي ايه الفرق اللي احنا قلناه؟ طيب اتفضلي. هو انا ممكن لو عملت جروب 10 افراد ممكن اعمل سبورت جروب بعد كده؟ لا هقول لحضرتك. بص، الجروب ثيرابي ده معالج طبيب او طبيب او غير طبيب يكون متمرد، ده قائد المجموعه. انا ممكن اعمل جروب بالظبط، حضرتك ممكن تعمليها لو لا لازم قواعد. ممكن اعمل ده بالقواعد. طيب الجروب ثيرابي لازم متمرن. السبورت لا مش شرط يكون متمرن، بس يكون عنده خبره باساسيات اي مجموعه. لكن السبورت ده زي ما قلنا زي الجروب بتوع الارامل بالظبط. يعني ممكن حد متعافي مثلا يعمل سبورت جروب، ممكن اي حد عادي بس يكون عنده خبره. يعني مثلا في اعرف في ناس بيعملوا ان هم مجموعه الارامل لوحدهم مع بعض، مش شرط ان اللي يعمله ده طبيب ولا يكون متمرن في اماكن علاجيه او يكون عنده عياده. تمام؟ لكن شخص فاهم وذو ثقه وذو خبره وحضر مجموعات كتيره. يعني زي ما مثلا قلت البروسيس ده رغم ان هو من ابسط جروبات العلاج الجمعي، لكن عشان حد يعمله لازم يكون قاعد فيه سنه مستمع بس. فخدوا بالكم، لان يعني انا ممكن اقول لكم انا في المجال بقالي 13 سنه، بس انا عن نفسي بخاف اعمل السايكو دراما، وده نوع من انواع العلاج الجمعي. ليه؟ انا خلاص يعني خلاص بقى يعني لا بخاف، لازم اعمله بحذر. مش بنعمله وبحذر، لان ممكن الشخص يتقمص الفكره المعينه دي للحاجه. الاب مثلا يكون متوفي فابتدى الولد ده او البنت نفسها بتتكلم يا بابا انت لما كنت عايش كذا كذا كذا. ممكن عارفين اللي هو ايه بالبلدي، حضر العفريت وما صرفوش. فهو كده انا ايه فرحتي مشاعر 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 والسلام عليكم مشيت. فهو مهم قوي في حته العلاج الجمعي دي بلاش العب بحته المشاعر، لانها ممكن يعني انا اتقال لي زي ما يعني اتقال لي اول ما بديت الشغلانه دي وحذروني ما ينفعش ان احنا بعد الجروب ثيرابي ده نختم. لا لازم ايه عارفين اللي هو ايه، شيري انت شيري بتعملي كذا، خلصنا شيري انت هنا في الحته الفلانيه في المكان الفلاني، انت خلاص مثلا بابا مش موجود دلوقتي، انت نجحتي ان انت تقولي في شويه ايه حاجات معينه. الحاجات دي معينه مش سهل خالص تتعمل حتى للناس اللي بقالهم 10 سنين في الامن مع احترام. فهي حته العلاج الجمعي دي حته تحترم جدا، لازم شخص متمرن عشان ما يبقاش الشخص يعني فرحتي ان انا اتكلم وما عرفتش الم الدنيا ولا الم الجروب الدنيا الناس ايه. وعلى فكره في حاجه برضه من ضمن الجروبات الاساسيه في الجروب ثيرابي اسمه كرسي الخالي، مشاعر الكرسي الخالي. ان انا ببقى قاعده انا شيري مثلا عايزه فلان اذاني مثلا، خالي مثلا اذاني بطريقه معينه لكنه ايه راح السما خلاص، لكن الموضوع ده تعبني وبتكلم فيه في حته ان هو تعباني. فحته الجروب ده ممكن ان انا اقول له انا تعبانه انا متضايقه منك عشان عملت وسويت. تنفيذ، تبصر، خبره. ممكن واحده ثانيه او انا مثلا قاعده خلاص في مكاني، واحده ثانيه تيجي تقعد تقول لك انا برضه فلان حصل كذا كذا وعايزه اكلم فلان. ففي تكنيك معين. فالعلاج الثيرابي يحترم جدا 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 ان لازم ناس يكون عندهم خبره. السبورت جروب برضه يحترم بنفس قواعد المجموعه السريه، ومفيش نصايح ومفيش الفاظ خارجه ومفيش موعظه او نصايح يعني، ولكن لازم شخص يكون ايه حضر قبل كده وعنده ومؤهل، لكن مش بكفاءه الشخص اللي بيعمل العلاج الجمعي. طب حضرتك برضه انا بتكلم في نقطه العدد عشان دي عليها خلاف. لا العدد احنا قلنا في الاول العدد الكبير بيفقد السريه. ما احنا قلنا عشان كده قلنا الماكسيمم 15. عشان كده قلنا في الاول مش اقل من 3 والماكسيمم 15. اوكي؟ طب يا جماعه اشكركم.